في أخطر المدن في العالم والتي أثقلت البراميل المتفجرة كاهلها، تستمر العملية التعليمية بإشراف مجلس محافظة حلب ومجلس محافظة إدلب، والتي تقوم بتنفيذها مديريات التربية والتعليم في كلا المحافظتين. بداية كلنا يدرك ويعرف أننا نعيش في خطر دائم منذ بداية الثورة السورية حتى الآن. توصلنا إلى قرار أنه يجب أن نتوقف في مدارسنا عن التعليم وعن إعطاء الدروس لمدة أسبوع، عسى ولعل أن يكون هناك يعني حل لهذه الأزمة، أو عسى ولعل أن تخف الهجم الشرسي. مديرية التربية والتعليم بحلب هي الجهة الرسمية الوحيدة المشرفة على التعليم في محافظة حلب من خلال مجمعاتها التربوية التي تبلغ 14 مجمعا في مدينة حلب وريفها الشمالي وريفها الغربي وريفها الجنوبي والقسم المتاح من الريف الشرقي. تشرف المديرية على 650 مدرسة تقريبا، يداوم فيها 6000 معلم وما يزيد على 170 ألف طالب في المراحل الابتدائية والإعدادية والثانوية. بعد أن عمل المعلمون لعدة سنوات بشكل تطوعي يدرسون في المدارس دون أن يتقاضوا من أي جهة أي رواتب، جاء هذا المشروع فمنحها المديرية صفة رسمية، وتمكنت المديرية من خلال المشروع من الوصول إلى جميع المدارس. أرسلت لجان لزيارة المدارس كلها في المدينة والأرياف القريبة منها والنائية، وأجري إحصاء دقيق لهذه المدارس، ومن ثم تم إعداد جداول ودفع رواتب للعاملين في المدارس والمجمعات التربوية والمديرية. نتج عن ذلك أن المديرية استطاعت الوصول الكامل إلى المدارس، استطاعت رعاية الأنشطة من الاحتفالات والمعارض وأنشطة الطلاب اللاصفية التي تقام في المدارس. هذا المشروع أيضا أبرز التكامل الموجود بين الجهات التعليمية في محافظة حلب، فقد تولى المكتب التعليمي في مجلس محافظة حلب الحرة والمكتب التعليمي في المجلس المحلي لمدينة حلب الإشراف على هذا المشروع والرقابة على المدارس من خلال الجولات الميدانية وتدقيق القوائم وتدقيق عمليات دفع الرواتب في مراكز الدفع وفي المجمعات التربوية. الظروف المحيطة بالمنطقة واستمرار استهداف المدارس كونها المكان الذي ينهل منه الأطفال المعرفة، وبالتالي إدخال جيل كامل في دوامة التجهيل والتطرف والبعد عن العلم، وبذلك تكمن الصعوبة في إتمام العملية التعليمية. في كثير صعوبات وتحديات في المرحلة المقبلة. المدارس يعني لا ترقى لأنه تكون في عملية تعليمية كما يجب. التدفئة ما في نهائيا طبعا بالمدارس غير المدعومة، وحتى المدارس المدعومة في تأخير يعني بتأمين الاحتياجات. حتى يعني المباني غير آمنة، لابد يعني كان المفروض انه تنقل لملاجئ او يعني مباني اكثر امنا. ان شاء الله تعالى رح نحاول نتجاوز هالصعوبات وهالتحديات في المرحله المقبله باذن الله تعالى. المعوقات التي اعترضت سير العمل بشكل رئيسي يستهدفون المدارس في الوقت الذي يتأكد فيه وجود الطلاب، وهو وقت الدوام الرسمي، وعلى الأخص وقت الامتحان النصفي في نهاية الفصل الدراسي الأول، أدت إلى مقتل عدد كبير من الأطفال، ما يزيد على 17 طفلا مع المعلمة، وهم يؤدون امتحان مادة الرياضيات داخل الصف، ودمار هائل في المدارس في البنى التحتية. المشروع استطاع جمع العديد من المؤسسات المدنية التي كان على رأسها مجالس المحافظات ومديريات التربية والتعليم، والتي أثبتت أنها تمتلك القوة في تأهيل المجتمع ورفده بوسائل وأدوات تنهض به بعيدا عن الملوثات الاجتماعية المنتشرة. كما أن المشروع لعب دورا هاما في حوكمة هذه المؤسسات وزيادة الاعتراف الشعبي بها كجهة شرعية حكومية فاعلة. من أهم النتائج اللي صارت وشفناها هلا بعد قيام كومينكس إدارة وديفيد بدفع
تعويض للمعلمين، انه شفنا هلا حاليا صار في تنظيم للمدارس، توحيد نظام داخلي للمدارس. بعد أن دخل التعليم إلى مرحلة خطيرة وكاد أن يتوقف نتيجة لضعف الإمكانيات وللنزوح وللقصف الممنهج على المدارس والأحياء والمدن، جاء مشروع إدارة، برنامج إدارة بالتعاون مع مديرية التربية ومجلس محافظة حلب، حيث أن مديرية التربية هي جهة منفذة ومجلس محافظة حلب هي جهة مشرفة على المشروع. فقام هذا المشروع بتقديم الرواتب الشهرية للمعلمين الذين كانوا يعملون من قبل ذلك بشكل تطوعي ولا أي مدخول لهم، فكان أعطى فرصة كبيرة للمعلمين بالاستمرار بالعملية التعليمية. فالإحصائيات تشير إلى وجود 150 ألف طالب يرتادون 750 مدرسة، منها ما أنشئت على شكل خيام بسبب الاستهداف المتكرر لها بالقصف. ففي محافظة حلب تم افتتاح 540 مدرسة، أما في محافظة إدلب فقد افتتح فيها 210 مدارس. كما استطاعت مديريات التربية والتعليم جمع 8000 معلم ومعلمة للعمل في المجال التعليمي، وبذلك تكتمل مستلزمات تعليم الأطفال وإنقاذهم من الضياع. With the newly presence of the free educational administration and the educational complexes, difficulties like local and reduced organizing job, which we had in the past, luckily vanished. Now I wish the continuity of the financial donation, which to a great extent fulfilled the teachers' daily life need.